ما شاء الله بعد ما حطيناها على التحمير. شوف لي هالمنظر، شوف ما شاء الله اشي بجنن. نقول بسم الله الرحمن الرحيم. شوف ما شاء الله. السلام عليكم. اليوم ان شاء الله رجعنا لكم حلقة جديدة وطبخة جديدة واشي على الشوارب. هنعمل صفيحة او في ناس بيقولها معجنات. هنعمل معجنات لحمة، معجنات سبانخ ومعجنات بطاطا. اما شو اشي على الشوارب. نقول بسم الله. بدنا نبلش. اول شيء نعمل العجينة. طبعا عجينتنا بتاخذ معنا فقط 20 دقيقة بتكون جاهزة ان شاء الله. اول شيء بنحط طحين. بنحط ست كاسات طحين. الكاس السادسة. وهسه بنحط 5 معالق سكر كبيرة. بسم الله. هسه بنحط 3 معالق ملح صغار. بنحط خميرة 2.5 كبار. هسه بنحط 3 كاسات مية بالحجم هذا. شايفين كيف المقدار هذا؟ شايفين؟ مية فاترة، مش حامية ولا باردة. لا حامية ولا باردة، مية فاترة. بسم الله. وهسه بنحط كاستين حليب في الحجم هذا، في المقدار هذا. بسم الله الرحمن الرحيم. نخلطهم كويس. حركوا هيك. يلا حرك خليهم يشوفوا. شوفوا مراد شيف طباخ. يا سلام. اعملوا لما يدوب. هسه طبعا بعد ما حركناه بنطيه بنحطه منطقة دافية لمدة 15 دقيقة وبنرجع نكمل. بسم الله. هسه بدنا نعمل السبانخ. طبعا السبانخ بنحط عليه ملح. شايفين كيف انا حطيت عليه ملح؟ حطيت عليه 5 معالق كبار ملح. ليش بحط عليه ملح؟ عشان السبانخ كله مية، فانا بدي احط عليه ملح وافركه بايدي، اعصره عصر عشان المية اللي فيه تنزل، لانه اذا حطيناه نفس ما هو على العجينة بيعبي العجينة مية وبيخربها في الفرن. فانا هسه بقول بدي افركه فرك. شايفين كيف؟ بسم الله. لازم اصفيه من المي بالفرك مع الملح. شوفوا المي طلعت. شايفين؟ نعصر كويس قد ما تقدر. شد عليه. بنحطه بالمصفاية. شوفوا بعد ما صفيناه من المي، شوف المي اللي نزلت منه. هذه كلها مي من السبانخ. طبعا هسه بعد ما ذبت البصل حطيت عليه فلفل اسود. شايفين كيف؟ شو بدنا نعمل؟ بدنا ننزل عليه السبانخ اللي عصرناه. شايفين كيف؟ وهسه بنقلبه مع البصل. نحرك فيه على النار لمدة 3 دقائق 4 دقائق بس. رشة سماق. بعد ما تطفي النار حطوش عليه ليمون، لانه اذا حطيت عليه ليمون او حامض بتغير لون السبانخ. انا هسه هيك السبانخ عندي جاهز. طبعا هسه بعد ما قلبنا احنا البصل، نقلب اللحمة مع البصل وزيت الزيتون. هسه بنحط فلفل اسود عليها. شايفين كيف؟ وبنحط ملح. وهسه بنغطيها عشان اللحم تستوي كويس. طبعا هاي الخلطة خلطة الوالدة أمي. حطت بطاطا وملح وفلفل أسود وزعتر ناشف وقشطة، وبنحركهن. ما أنا مش خلطتي ولا له علاقة فيها، أنا خلطة أمي أطال الله في عمرها وأعطاها الصحة والعافية وأمهاتكم جميعا. والله حط هالموزاريلا. نغلبك مع خلطتك هاي السحرية. وهي حطت كمان زحف. بنحركها كويس وهيها هيك جاهزة. وهسه خلينا نشوف العجينة قبل شوي حطيناها، اللي عملناها وخبيناها عشان تخمر. شوف ما شاء الله كيف صارت خمرت. بسم الله. بنحط 8 كاسات طحين. شايفين المقدار هذا؟ بسم الله. يا سلام. آخر كاسة. ان شاء الله تدعوا لي على هالعجينة هاي. شوية خل أبيض ونص زيت زيتون ونص زيت قلي. وهسه بنحط اللي هي الحبة السوداء القزحة كويسة. قول بسم الله. قول بسم الله الرحمن الرحيم. بلش عجن. بسم الله. طبعا يا جماعة ما في أسهل من الطبخ. الطبخ أسهل إشي وأحلى إشي. أنا كيف تعلمت طبخ؟ أنا كنت عايش بأمريكا 5 سنين لحالي عزابي. طبعا غاد الأكل في أمريكا ما تعبان، يعني مطاعم وأكلهم وبحطوا يعني أعوذ بالله بحطوا خنزير معاه. فتعلمت الطبخ هناك.
كل شوي اعمل شغله شوي شوي، ما زبطت تزبط لما الحمد لله صرت يعني خبير في الطبخ. حتى اللي في امريكا هناك يظل يقول اطبخ لنا، اعمل لنا شغلات زاكي. العرب اللي هناك بحبوا طبخي دائما الحمد لله. شايفين كيف؟ نقول شوف العجين كيف صارت معنا تلزق. لما تلزق معنا هيك شو بنعمل؟ بنحط الحين، بنحط طحين. هي امي بتحط طحين، ها شايفين؟ حطي كمان. فهسه هيك نحط. شايفين هاي العجين كيف صارت؟ ما شاء الله ما شاء الله. هي النتيجة النهائية للعجين تبعتنا. شوفوا ما شاء الله، شوف ما شاء الله ما شاء الله. شوف كيف تطلع معنا. شوف يا سلام. شوف ما شاء الله، اشي خرافي. شوف ما شاء الله محلاها صارت، اشي رهيب ما شاء الله. وهسه بنبلش نعمل المعجنات تبعتنا. يلا معنا. خلينا نقطع العجين تبعتنا. نقول بسم الله. نقسمها 4 أقسام. شايفين كيف؟ شايف محل عجينتنا كيف انقطعت معنا على السريع. بس بنقول بسم الله بنقطعها. شايفين كيف؟ هي واحد. شايفين كيف الطريقة سهلة. نبلش نحشي الحشوة بالعجينة. بنقول بسم الله. شايفين هي عقول عجينة. طبعا بنحط على المكان اللي نعجن فيه شوية طحين عشان العجينة ما تلزق، وبنفرد العجينة. شايفين كيف؟ شايفين الزيت قرب خلي يشوف الزيت. شايفين هذا الزيت، هذا زيت اللحمة نفسه، دهن اللحمة، بعطي طعم كثير زاكي في الأكل. هسه شو بنعمل باللحمة؟ طريقتها بنسكر من هون، نرفع كمان نسكر من هون. شايفين كيف؟ نقول هيك ها. شايفين كيف؟ نفتح هذه هيك شوي، وهي بصير معنا زي هيك. شايفين كيف محلى منظرها في العجينة. بنجيب واحدة زي هيك إلها حدايد، إذا ما عندك تعمل بالسكين يعني مش مشكلة، تطعج زي هيك. شايفين كيف؟ البطاطا نحطها تحت، تفردها، وهسه بنلفها لف. طلع كيف؟ بسم الله. شايفين كيف؟ هسه بتلفها زي هيك. فشو بصير شكلها؟ زي ايش؟ زي الشرمب. شايفين كيف محلى منظرها؟ شايفين كيف تحطه زي هيك، بتجيب الطرفين هذول هيك. شايفين كيف؟ بيطلع الطرف هذا هيك كمان. طريقة سهلة كثير، بتغلبشها وتسكر هاي. وهيك طلعت معنا عجينة السبانخ. بعد ما عملنا العجين وفردناها بالصينية، شوفوا ما شاء الله. انزل خليه يشوفوا. حطينا في الصينية ورق زبدة وحطينا عليها العجينة. وهسه معنا هون بيضتين. شايفين؟ شو بدنا نعمل فيهم؟ بدنا ندهن وجه العجينة عشان يعطيها لون ويعطيها لمعة، يعني اشي خرافي. هسه خلينا نحطه بالفرن. طبعا انا شغلت الفرن قبل بوقت، طبعا قبل 10 دقائق. هسه بدي احطه بالفرن. نقول بسم الله الرحمن الرحيم. نحطه على الطبقة اللي تحت. هاي ما شاء الله بعد ما حطيناها على التحمير. الله، شوف يا سلام، ولا الروايح اشي خرافي ما شاء الله. ما شاء الله. هذه هي النتيجة النهائية. شوفوا ما شاء الله. شوف ما شاء الله، اشي بجنن. شوف، نقول بسم الله. هي اللحمة. شوف ما شاء الله، اشي بجنن. نقول بسم الله الرحمن الرحيم. جرب السبانخ. شوف ما شاء الله. شوف، بسم الله الرحمن الرحيم. اشي على الشوارب، اشي زاكي كثير ما شاء الله. نجرب البطاطا والجبنة والخلطة اللي عملناها. بسم الله الرحمن الرحيم. شوف، بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله، عن جد كثير زاكي. ناخذ لنا رشفة من هون. طبعا حبايبي، تعملوا لي سبسكرايب، تعملوا لنا شير، تعملوا لي علامة الجرس، وإن شاء الله نلتقي في حلقة أخرى. السلام عليكم.